Donc, on va voir le problème تاع الباك derrière, منين جاي ou comment on va le corriger. Enfin, dépannage. C'est pas une vraie correction. هي الغلطة نتاع Autodesk. Ils ont fait une غلطة كبيرة على الآخر. On va tout comprendre توا. Euh, donc, هو en temps normal باش تحط تصويرة في l'arrière plan. تجي تحط له في الconfigure l'ancienne méthode, on va dire. تجي معناها تكليكي هنايا تختار استنى نعمل هكا فيو بورت configure view port وتجي في الباك جراوند و بريالاب بيان سور تحط فيو دو فاس هنايا نقولوا احنا باغ اكزومبل. دونك نعاودو configure view port باك جراوند use files match bitmap. ديجا هوني فما اوبسيون عندي ناقصة اللي هي متاع اللوك زوم ماهيش موجودة. سي ان بوغ لولاني. دونك فايل شو دي ديزاين ونحط هذه التصويرة اللي خدمنا بها اليوم ونقول اوكي. دونك تجي التصويرة مي الزوم بيصير ما يخدمش وميم با نجم نعمل البان نتاعي معناها التصويرة ما تبعش سكي با نورمال. باهي اجا نسوفغارديو البروجي هذا سيف از نسميوه جست تيست بروجيكت. اوكي دونك شنو باش نعمل ديجا كيما قلت سي با نورمال اللي ما عندناش لوبسيون هذه اللي قلت عليها لوك اند زوم بان اند زوم. دونك اما نجمو نظهروها كيفاش نجيو في ال customize preference viewport و choose driver ونرجع على درايفر قديم جور هذا legacy direct 3D legacy زعما على l'ancien système ونقولو اوكي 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 ونكيتي ونعاود نلانسي 3ds Max 2014 ونلودي الفيشي نتاعي. دونك توا كومبارازار ولا يخدم خاطر حطيت لونسيان سيستيم تاع دايركت اكس وزادا كومبارازار ال ويني باك جراوند لوك زوم ان بان ظهرت. بون دونك حكاية درايفر باهي مي سي با نورمال. اوكي باقي الزوم ما يخدمش. دونك البان يخدم سي بيان اما الزوم ما يخدمش. باهي هما قالك تو كي تمشي في باغ ديجيتال توتورز جميع ديتي يحكي وقالك عوضوها بال هذايا 2 دي بان اند زوم. مي المشكله نتاعو هاتو نحطوه هذايا 2 دي بان اند زوم لازم نعاودو نرجعو للدرايفر الجديد توا. دونك نعمل بريفيرونس وباش نعاود نرجع هنا تشوز درايفر ونقولو ريفيرت فروم دايركت 3 دي ونحط الاخراني اللي هو هذا ونقولو اوكي ونعاود نسكر 3 دي اس ماكس ونعاود لانسيه خاطر كي تبدلو درايفرز لازمك تسكر 3 دي اس ماكس وتعاود تلانسيه. ونلودي مرة أخرى البروجي. دونك رجع ما يخدمش بيان سور خاطر حطيت درايفر جديد. مي شنو اللي فما جديد نحط روحي في المود بيرسبكتيف ريت مود بيرسبكتيف ونكليكي على البلوس هنايا يخي يظهر ريتو 2 دي بان زوم. دونك توا رجع يخدم وميم حتى الزوم يخدم ريتو شو الزوم يخدم مي سوف كو اون با لوتيليزي. توا انا كي نحط انا هكاكا ونصور على البيرسبكتيف جو بو با لا بروف ها شنو باش يصير نقولوا انا نحب نصور ديجا من توا مش قاعد يترى شو خاطر نصوروا بيرسبكتيف اون 3 دي قاعد نصور الوغ كي نصوروا على الفرونت نصوروا اون 2 دي يخليني نصور فهمت 3 دي ماكس يخليني نصور اما اون بيرسبكتيف ما نجموش معناها سي تري كومبليكي فهمت معناها سي سا البهامه نتاع اوتوديسك هنايا البهامه توتال غلطه مونيمونتال كيفاش نحيو اوبسيون كيف نكا باش نشوفوا توا 3 دي اس ماكس هذايا 2011 on va faire la même chose نختاروا نقولوا احنا فيو فرونت هنايا هذا في الفيو واير فريم هاي فوالا فيو هنايا نقولوا فيو بورت ولا ونقولوا فايل
ونمشي نحط روحي في الدي ديزاين كي عندك التصوير هذيك، وهنا نقولو ماتش بيت ماب، وهاي لوك اند زوم سي بون، نقولو اوكي. فوالا زوم يخدم، كل شيء يخدم في الفيت فرونت. علاش نحاوها فا سافوار، فهمت؟ كنا نخدمو رايدين هكا، نقولك علاش، فهمت؟ لو بروبليم توا نحل الفوتوشوب كيما تقول، رجعونا توا باش نوريك ميثود باش تسيدنا كيما تقول احنا ديزون هوني باش نرجعو كيفاش كنا نخدمو بالفيرسيون 3 متاع 3 دي اس ماكس، خاطر من الكاتر دخلوها حكاية هذايا اللوك زوم اند بان، معناها رجعونا لوقت سيدنا نوح. به دونك توا يفا فالوار فير افيك، اون بو بلو، معناها اذا تحبوا نقعدوا نخدموا لي ديرنيير فيرسيون تاع 3 دي اس ماكس، يفا فالوار فير افيك حتى لين يسخفوا علينا ويصلحوها الغلطه هذيا. به دونك كومون فا فير، دونك اذا نحبوا نقعدوا نخدموا بال 3 دي اس ماكس، اجا نعملوا ريسيت مره اخرى. دونك نحط روحي في الفيت فاس، نجي نعمل انا شنو، نعمل ان بلان، نعمل كرييت كيبورد انتري، ونحط باغ اكزومبل 500 على 500 ولا 100 على، اذا نخدم بسنتيمتر 100، نقولو كرييت. دونك باش عمليت ان بلان هنايا في الوسط، وهذايا نجي نابليكيلو ان ماتيريو ستاندار. فوالا، ونحطو السيلف illumination à 100، ونابليكيه على لوبجي، ونجي ديفوز بيت ماب، ونمشي للدي كالعادة وين عندي التصوير متاعي. اوكي بون، هنايا انا خاطر عندي ديزاين وباقي تجيني باليوز ريال وورلد سكيل اكتيفي، دونك انا جو في لا ديزاكتيفي، وذي نحطها ان وذي نحطها ان هاكا. مي انت اون برانسيب تجيك ديريكت هكا، حسيلو كان جات كيفي دونك بدل كيفي انا، سينو نخليها كيما سينو اذا جاتك ان سي بون. باهي، ونقولوا له شو، بيان سور خاطر حتى البلان بيدو الي فيه الريال وورلد سكيل هاهي، دونك ديزاكتيف. بريف دونك هاو، دونك اون فا ايتر اوبليجي باش نخدمو هكاكا، باش نخدمو معناها تحط بلان تحط عليه التصويره وبيان سور توخر البلان تاعك تجي في الفيو دو توب موف، ونوخروه باش ما ياثرش، معناها نحطوه هنايا ونرجعو للفيو دو فاس، دونك باش ما ياثرش على باش هكا نجمو نصورو فوقو. بس اذا نحب نعمل دروينغ عليه، معناها باش نصور الفورمه نتاع الدبوزه، دونك توا جو بو فوالا، دونك ونجم نزومي ونكمل نصور، فهمت؟ باهي، ونريقل هكا اون ا تو سا، مي سي با براتيك عندنا. باهي، حاجه اخرى بور ايفيتي اني جو سيليكسيون البلان تاعي بار ايرور ولا حاجه، نعمل عليه بوطون دروا اوبجيكت بروبريتي، وهنايا نقولولو هذا شو فروزن ان جراي نديزاكتيفيها، و بور لانستون ونقولو اوكي، ونحطو فريز هنايا ونقولو اوكي. دونك هكاك توا ريت معادش نجم نسيليكسيونيه، وهاكا موجود وجو بو زومي ونصور فوقو، فهمت؟ اوكي دونك هذه ليدي. يفو با اوبلي لازمك تعملو الريكتانجل نتاعك سنة، ونقولو ان فريز اول هنايا، اذا نحب نرجع نعاود نجم نسيليكسيونيه البلان تاعي، نعمل بوطون دروا ان فريز اول، هاك توا رجعت نجم نسيليكسيونيه. باهي، ماذا بيكم زادو تخدموا، عمركم ما تخدموا بون، احنا اليوم خدمنا بالفون ابيض توتال، ماذا بيك تعملوا جري غامق شو فات انفا. اتو نحلها التصويره. دونك اتو نحل التصويره هنايا. ماذا بيكم باغ اكزومبل هنايا، هوب، هذا تعملوا له تغمقوه شويه،
فوالا معناها يبدا هكا خير، هكاك نجمو نراو خير، هاكا باقي فاتح وما والليني يظهروا كي نصوروا فوقو اون ليني يترى. فوالا دونك نعملو كونترول اس، نرجعو هنايا اهو كريتا، معناها تو كي نصور فوقو اون ليني ريتا تترى، بيك كانت ابيض على ابيض ما عادش يترى شيء. اوكي دونك فوالا، دونك هذيك هي ليدي، تجي في الفيو فرونت تعمل هكاك، في الفيو ليفت كيف تعمل ان بلان في السنتر كيما عملنا في الفرونت وتحط له الفيو دو ليفت. فوالا مالوروزمون